مونتاج ما عندي. فيه هو تعاون. لا شوف هون اليوم استهدفونا نحن مدنية، ما عندنا شيء، لا جبهة ولا يعني ما في شيء. الله وكيلك كلياتنا نسوان واولاد يعني ما في، يعني ما في حدا هون. يعني ليش عم يضربونا كلياتنا مدنية؟ امبارح استهدفوا هنيك الله وكيلك، وهناك راحت مرة واولادها، واليوم ضربونا بالطابق الثاني نحن وقاعدين لك. يعني تفرج على المنظر شو. امشي معي.